الفيديو غادي نتكلم على فاتي الحميمقة، حسب مطلق عليها من عائلة المفركع. العائلة كلها كيسميوها بفاتي الحميمقة، يعني ما كتحكمش في المشاعر ديالها، يعني شي فمها على لسانها. تقدر تقول اليوم العيد، غدا تقول لك ما كاينش، يعني اي حاجة ممكن معاها واي حاجة تقدر تقولها. ولكن اللي ما عرفتوش نتوما اخوتي، علاش فاتي خرجت كتكلم بهذا الموضوع؟ وعلاش رفدت حويجاتها ومشات عند جداتها وعند دار عمها، من بعد رجعت عند الام ديالها وخرجت تتكلم على السريعة؟ من بعد ما السريعة خرجت حوايج فاتي من البيت، ما حقاش قالت لك حقا بغيت نستغلو، ما يمكنليش نخلي واحد البيت اللي اصلا مولاتو ما بغاتوش، وناضت غضبات ومشات بحالها. يعني عايشه في دار امها، يعني علاش انا غنخلي واحد البيت اللي نقدر نستغلو وندير فيه حوايج بنتي وندير فيه بنتي وندير وندير وندير. ما عليناش اخوتي، ها انتم تعرفوا شنو كاين، غتعرفوا شنو كاين اخوتي بالتفاصيل. شوفوا غترجعوا لهذا الفيديو وغادي تاكدوا من كلامي 1,000,000%، ماشي 10%، 100 100 100%. غتاكدوا من كلامي من بعد وغتقولوا قالتها المنتقده المغربية، غتقولوا قالتها. الاخوة والاخوات، خليكم في هذا الفيديو من الاول حتى التالي. بعد السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع رمضان؟ نتمنى يكمل عليكم بالصحة والسلامة، وان شاء الله رمضانات الجايين وانتم في صحة جيدة، انتم وعائلتكم وحبابكم واللي عزيز عليكم. ما تبخلوش عليا من تعاليقكم الزوينة، اللايك ديالكم، partage ديالكم، ما تنسونيش واحد l'abonné فضلا ليس امرا، تعاليق طوبلوهم بورده، like، اي حاجة خوتي، حيت هاد القناة هملتها ما بقيتش كنلح فيها بزاف، وطاحت هاد القناة، يعني بقوت ما بقيتش كنلح فيها، اليوتيوب طيح حالي. كنتمنى تفاعلوا معايا بالتعاليق ديالكم الزوينة، وشكرا بزاف الناس اللي كتابونا والناس اللي كدير تعاليق زوينة، شكرا لكم بزاف، ونواشركم مبروكه وتكمل عليكم بالصحة والسلامة، وانتم على خير وبخير، انتم ووليداتكم واللي عزيز عليكم. غادي ندخل اخوتي معكم في صلب الموضوع باش ما نطولش عليكم. كما شفتوا فاتي خرجت كتكلم على مرت الاب اللي قالت لك باللي هي كتغار من الداسره اللي هي ربيبتها، الداسره اللي هي كانت في واحد الايامات كانوا الداسره وهذا الحمقى ديال بنت سعاد. انا كنقول لك حمقى من التالي، حمقى من التالي، ما عرفتيش تلعبيها كالداسره. الداسره ذكية عليك، الداسره ذكية عليك. انت الا بغيتي ديري فلوس، بغيتي تمشي في نفس المستوى ديال الداسره، بحيث ان انت قلتي القراية ما عطياكش، يعني انت انسانه مكلخه في القراية، هذه حقيقة. انت سايبه واحد الام كتخلص عليك واحد المبلغ وكتقريك في ال privé ودايره لك واحد الحياة اللي هي شنو نقول يعني زوينة، كتحاول وكتنصحك نصائح من ذهب، قراي وما تسترفدي لها حتى الحاجة وبزاف ديال الامور، ولكن انت الجانب ديال الاخت ديالك مأثر عليك، الجانب ديال الاخت ديالك اللي هي ساكنة بوحدها، كتدخل كتخرج كتسهر كتنعس كتفيق كتاكل كتشري كتلبس اي حاجة بغاتها كديرها لراسها، يعني ما كيتحكم فيها حتى شي واحد. انت باغا تكوني بحالها. انا قلت لكم باللي فاتي كتناسبيرا بزاف من الداسره، كتناسبيرا بزاف من الداسره. وشوفوا شوفوا شوفوا النبتة السيئة، قلت لكم الداسره نبته سيئه، راه شحال هادي كنقول لكم الداسره نبته سيئه. ها الاخت ديالها غاده في الانحراف في نفس الطريق ديال الداسره من تالي. اخوتي انا ماشي كنجي مع السريعة ولا كنجي مع المفرقع ولا كنجي مع سوسو ولا مع فاتي ولا مع الداسره، لا. قال رسول الله عليه الصلاة والسلام: لا يغرنكم قوما الا تعدلوا. السريعة غالطه، ولكن فاتي داقت الادسنس، داقت الادسنس، باغا الادسنس. راه هادشي اللي كيدور كله تمثيلية، هذه هي الصدمة الكبيرة، تمثيلية خوتي. ال reach ديال الفيديو طاحوا، وفي هاد شهر 4 اللي غيدخل مع شهر 3 مع شهر 5 غيطلع الادسنس، وفاش يطلع الادسنس خصهم تمثيلية باش يخلقوا ال buzz، باش يجروا المتابع، حيت عياو من الروتينات، عياو من الفيديوهات ديال انا طيبت البيض، انا سلقت البيض، عياو من هاد الشيء. خصهم شي حاجة اللي يخليهم يجلسوا ويديروا مخده على حجرهم ويجلسوا. في ديك الموعظة، زعما راها شي حاجة top واو، والناس مجموعة كتسنى واحد الفراتت. فراتت، انا كنسميهم فراتت ماشي هضرات، فراتت كيفرتوهم عليكم في التالي ديال ال live، كل ليلة live وكل نهار فيديو جوج، ويخدموا بالمشاكل ديالهم، حيت هما ما عندهمش محتوى من غير المشاكل ديالهم فقط. هذا فاتي بنت سعاد بغات تخلق ال buzz هي وباها ومرت باها، بغات تخلق ال buzz هي وباها ومرت باها. الغضبه اللي مشات من الدار راه ما مشات حيت غضبانه، مشات باش يديروا مسلسل هي ومرت الاب، وايضا الاب ودخل معاهم حتى سوسو. راه من الاول نهار اللي كنت خرجت سوسو وكانت تكلمت على زنا المحارم وبزاف ديال الامور، وكتكلم وكتقول هو والغوت وادي، مني كانت كتحمى، سمعوا خوتي مزيان، مني كانت كتحمى الامور وكيتوضعوا شكايات وكيوقفوا في المحكمة، كانت كطير سوسو كدير لهم التنازل باش تعرفوا باللي هي شنو هي، تمثيلية. تمثيلية كيقولوا اجي نمثلوا، منين العين تحمر نقلبوها التنازلات لبعضياتنا ومرضنا ما عنده بس. كذلك فاتي ناسبيرات من داك الشيء، ناسبيرات من داك الشيء. عقلتو اللي كانت كتقول هو الاب هو المغتصب، انا شفت بعيني. راه مني كيجي شي واحد يقول لك سمعت ولا قالوا لي ولا عاودوا لي، ماشي هي شفت، راه بعيد الفرق. ملي تجي ام تقول انا شفت بعيني، من بعد تقول انا بغيت نرجع نجمع الشمل مع ال ex ديالي اللي جاب لي ال cadeau بين ولادي، وانتم شنو ديتو فاش بقيتو؟ عرفوا تمثيل يا خوتي. كما اليوم فاتي كما كيسموها عائلة المفرقع الحميمقه، دايرة تمثيلية مع الاب ومع مرت الاب، وهذا الشيء كله فيلم فقط، فيلم على الابواب ديال شهر 3 مع 4 مع 5 باش يطلع الادسنس. خصهم كما كيقولوا ال buzz يرجع عندهم، حيت دابا ما بقاش عندهم ديك ال buzz، ما بقاش المفرقع يخرج ويعطينا التفاصيل وزعما راه شي حاجة، هو راه شي حاجة top، واجي نشرح لكم شنو واقع، اجي نشرح لكم المشاكل ديالي. اي بيت فيه المشاكل، اي بيت فيه المشاكل، ولكن ماشي كاع المشاكل كتخرج في المواقع الاجتماعية. ولكن هاد العائلة، هاد العائلة العره، هاد العائلة اللي كتاكل من الشوهه ديالها، هاد العائلة اللي كتخلق شوهه، كتخلق فضائح بجسمها، بالعرض ديالها، بالشرف ديالها، وكتاكل منه الخبز وكتسمى راه خدامه. هذيك راه عندهم خدمة اخوتي، هذيك راه عندهم خدمة، الا ما خدموش هكاك راه ما ياكلوش. هما بايعين شرفهم، بايعين دمهم، بايعين وجههم، يعني اي حاجة تخطر في راسكم راه يقدروا يديروها على الادسنس باش الادسنس يبقى، باش الادسنس ما يمشيش. هما راه كيعبدوا الادسنس والعياذ بالله، كيعبدوا الادسنس والعياذ بالله. راه الفيلم اللي دايرة فاتي الحميمقه مع السويريعه مع المفرقع مع سوسو، وماشي بعيد غتدخل فيه حتى الداسره. فيلم اخوتي كيتطبخ باش تخرجني في الرضاعة حتى هي ترد، ويخلقوها بيناتهم ويطلعوا ال buzz، وهما عايشين وواكلين وشاربين وكيدخلوا ما كيخرجوا، كيدخلوا الفلوس ما كيخرجوا الفلوس. بحيث هما الا جاو يديروا الروتينات، سمعوني اخوتي وفهموني، الا جاو يديروا الروتينات راه عدات مرة قالت لها السريعة، وحدات مرة قالتها البنت المفرقع، قلت لكم انا الروتينات كنخسر فيهم اكثر ماشي كنصور. يعني الا جيت ندير الفيديو بالروتين وغتقضيا، انا طيبت، انا شريت، انا درت، انا فعلت، راه غيطيح ليا بكثار شي غيدخل ليا. وهذا الشيء كله الناس ما كيبغوش الروتين، الناس باغا الفضائح، الناس باغا الشوهه، المعاطيه، السبان، باغا كما كيقولوا باللغة الدارجة المغربية المعيور، باغا السبان والمعيور، وتخسر الهضرة والنعوت السيئة والالفاظ القبيحة. وهذا الشيء اللي كيخدموا به هما، هذا الشيء اللي كيخدموا به هما، وهذا الشيء اللي كيستغلوه لصالحهم باش يخرجوا طفله اللي هي باقا طفله، يعني رغم هي دايرة البكرة ورغم النفخ ديالها وداك الشيء، ولكن في عقلها طفله، يخرجوها. وتمشي عند الجدة، ومن بعد عند مد العام، من بعد عند الام، ويدوروها في راسهم، وتخرج بفيديو راه كتخمل، وتخرج الطفلة ترد عليها وتقول لها انت كتغاري من اختي. مجرد فيلم اخوتي، وتيقوني غيمشي الاحداث ديالو بعيدة. دام راه فاتو مسلسلات ديال رمضان، دام فاتو مسلسلات رمضان، ولكن داكشي اللي غيتقال في هذا الفيلم كله حقائق. هو راه فيلم، ولكن داكشي اللي غيتسبوا به راه كله حقائق. بصح السريعة راه كتغار من الطاسره، والطاسره كتغار من السريعة، وسوسو كتغار من السريعة، والسريعه كتغار من سوسو، وكلهم كيتنافسوا، كلهم كيتنافسوا، وشكون اللي غيبان فيهم top. اخوة والاخوات، خليتكم بخير وعلى خير. سمحوا لي، ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ما تنساوش من like ديالكم، partage ديالكم. دوزوا بخير وعلى خير. خليتكم في امان الله وحفظه.